السلام عليكم حبيباتي الغاليات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي، قناة روتين وطبخ ام آية. نرحب بالجميع، الجدد والقدم اللي عندي والجدد، نقول لهم ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك. راح تشاهدوا معايا في هذا الفيديو بعض المشتريات اللي شريتهم نحضرهم لرمضان، بعض المشتريات البسيطة. ان شاء الله تنال الفيديو هذا ينال اعجابكم. حبيباتي الغاليات، راح نبدا معاكم واش زدت في كرتون رمضان. كما قلت لكم زدت حويجات على قدر المستطاع وعلى قدر الايد وعلى قدر الامكانيات اللي كاينه. الحمد لله، الواحد يشري بالطرف، كل مرة نشري حاجة نزيدها نحطها في كرتون رمضان، نزيد على قدي والحوايج اللي نحتاجهم. الحاجة اللي ما نحتاجهاش ما عندي ما ندير بها. كيما نقولوا حوايج، كاين حوايج ولادي ما ياكلوهمش ولا انا ما نستعملهمش، ما نشريهمش. ماشي نشريهم ونحطهم ومن بعد نطيشهم ولا نرميهم ولا ما نباليش يقعدوا حتى يفسدوا. حاجة اللي نستهلكها ويستهلكوها ولادي وعائلتي نشريها، اما الحاجة اللي ما نسحقهاش، ماشي قال نشوفهم يشروها نوض نشري. انا ما نشريش الحاجة اللي حاجة ما نحتاجهاش، ما نتعبش روحي وما نزيدش على كاهلي كيما يقولوا، ما نزيدش الميزانية تاعي نزيد نزيرها بحاجة ما نستعملهاش. ما انا راح نوري لكم دوك بالحاجة واش زدت، بالك تدو فكره، بالك حاجة تكونوا ناسيينها تزيدوها. كيما انا des fois هكا نشوف كاين ناس نشوفهم يشرو هكا، ايا نتفكر واش خاصني نروح نشري الحوايج اللي خاصني كي يكونوا كاينين. الا ما كانش كاينين نستنى حتى كش ما ينوب ربي. الحمد لله دوكا على بلي ربي بتفتوفه رحت شريت هاد الحويجات، وهادو ما شريتهمش ضربه واحده، شريت كل مرة نخطف حاجة، كيما نقولوا الفرامج، كيما هكا الفرامج شريتهم، رحت الحانوت شريتهم ضربه واحدة. هادو هكا الفرامج، كيما نقولوا هذا الورق المطبخ، هاني شريت هنا ورق المطبخ. انا نحتاج في رمضان، راكم تعرفوا مع الخدمة وتمسحي والزيت ومنا نمسحوا بزاف. عندي واحد اخر مدسياتو في الكرتونه وعندي هذا، زدت شريت هذا الكبير، بالك تحتاجيه تحطي فيه البوراك ينشف، البطاطا كي تقليها تنشف، نمسح يدي، انا ديما نمسح كي نعود نخدم. المهم شريت هذا الحجم الكبير، انا ما نحوسش على النوعية زعما، المهم يكون صحيح ومتين وخلاص، ما نحوسش على الماركة ولا النوعية. المهم شريت هذا. ونشوفوا هنا الفرامج كيما قلت لكم، شريت هادو، شريت هذا شيزي، شريت ثلاثة، هي كل وحدة المهم la date لهنا هيا 24 افريل 2023، يعني يكفيني رمضان، هادو نخليهم حتى رمضان. شريت ثلاثة، وإلا كتبت نزيد نعاود نزيد، وإلا ما كتبتش خلاص. شريت هذه الباطا فرماج تاع الطلي، هنا هاو يقول لك بالشيدار. المهم شريت هادو، نحتاجوه في البوراك، نحتاجوه في المعقوده باش نحشو به المعقوده، تحتاجيه في اي خلطه تحبي تحشي بها نحتاجوه. وهذا ثاني، هذا ثاني نفتحه لكم تشوفوا. هذا ثاني شوفوا كيفاه طري، راه طري من داخل. ثاني هذا شغل نديرو في البوراك ولا. وثاني هذا راني مخيرة la date وين راحت؟ ها هي juillet 2023. هادو الفرامج اللي شريتهم، الا انا بربي نزيد، الا ما نابش هادو هما فيها بركة علينا. شريت هذه كريمة السائلة، شريت هذه وشريت هذه وشريت هذه، شريت هادو ثلاثة باطات، الوحدة normalement ب25,000 الا ما كذبنيش ربي ولا متفكره. تاني هذه la date juillet 2023، هذه تاني هذه اوت 2023، هذه juillet. يعني المهم انا شريتهم اكل مع بعضهم وخيرت la date تكون بعيدة. زيدوا هنا ال flan كنت شاريه هذا تاع نواره، وزدت هذا واحدة زوج ثلاثة ربعة. هادو كما قلت لك راني شاريه من قبل تاع الشيكولا و les goûts واحد اخرين، وزدت هادو تاني نحطهم منا باش نخلي البلاصة. شريت بيدون تاع الزيتون رمضان تاني، هذا des noyers، مش عارفه هذه تبان لي طل ولا ما نباليش، كيلو هذه كيلو، هذه كيلو. المهم الزيتون. انا يا ربي كان درتو مرتين ولا ثلاثة في رمضان، يعني ولادي ما شي حاجة يعني ياكلوه. وشي قلت بالك نديرو في البوراك ولا نقطعو نديرو في البوراك. ثاني شريت هنا هذا، زدت paquet تاع قهوه، قلت بالك في رمضان يجوك الضياف في الليل ولا حاجه، هذه قهوه. وشي ثاني لاتاي، شريت deux paquets فيها بركه، مع اللي راهو عندي نص تاع paquet راهو عندي، هاني نكمل به. شريت المطاد، كانت عندي باطه صغيرة وزدت شريت هذه الكبيرة فيها الف بركه. هذه اكتوبر la date تاعها اكتوبر 2023. وهادو ال vanille كاش تحليات، هاني شريت هادو زوج، ومن بعد نزيد اذا كتب ربي نزيد نعاود نزيد هادو. انا نحب نديرو في الاخر في التحليات، نحلو بهم في التحليات. زيدي واش شريت ثاني الفريك، شريت الفريك، انا ندير الفريك في رمضان يعني، والحريره. دوك واش مازال لي عندي الفريك، مازال نزيد نشري الدشيشه تاع الحريره. رحت سقسيت عليها حنا في بسكره هنا، الدشيشه تاع الحريره ناقصه، خاطر حنا ما ياكلوش الحريره، ياكلوا غير الفريك. بصح وشي انا ولادي ياكلوا الحريره وانا ثاني ناكل. هيا قلت وصيت مول الحانوت اللي يبيع الحشاوش، قلت له الا جبت لي الحريره دشيشه تاع الحريره هاني خلي لي خلاص. قال لي بالك السمانه الجاية راني نروح له ان شاء الله على ربي. وتاني هنا هذه ال sachet شريت فيها شريت نشا، شريت بالميزان، شريت نشا وشريت الاخر واش سموه هذا النشا، كتب لي دار لي كيما هكا باش ما يتخلطوليش خاطر يشبهوا لبعضاهم وما نفرزهمش. نشا وهذه الاخر crème chantilly، شريت من عنده ها crème chantilly، ها هي النشا وال crème chantilly، ها نشا وال crème chantilly باش ما يتخلطوليش، فرز لي من بيناتهم. وهنا ثاني كانت باقيت لي هذه الشويه تاع ال crème chantilly حطيتها هنا. وهذه زعما ماهيش داخله في هذه ماشي داخله زعما في كرتون رمضان. هذه الاخرى زرعت الكتان، هذه شريتها على جال باش نديرها في شعري وفي شعر بنتي، هذه خاطيه كرتون رمضان. ها كيما قلت لكم هادو هنا. واش زدت واش قدرت نزيد زعما بتفتوفه هكا، زعما ماشي شرط تدي الملاين وتروحي تزيدي. انا des fois تعود عندي 100,000 نروح نجيب، كيما نهار هادو تاع الفرامج وهذه الكريمة السائلة كانت عندي 100، جبت كدا وكدا وكدا وكدا. مرة اخرى تاني زدت جبت هذه، جبت موطارد وجبت لاتاي والقهوة. ومرة اخرى طاح عندي ثاني جبت الزيتون وجبت هذا ورق المطبخ. وكل مرة كي طيح عندي نجيب، كيما المرة ثاني طاحوا عندي دراهم جبت هادو النشا وال crème chantilly والتشيشه، يعني كل ما طيح عندي حاجة نشري. نزيد نوري لكم لهنا مواد التنظيف. دركا انا جبت هذا تاع المهم هذا وانا مانيش ذاك، المهم باش ما نزيدش نشري. هذا المعطر، هذا ريحته تهبل، ريحته تهبل. وهذا فافو ثاني، المهم بصابون مارسيليا. المهم هادو وعندي من قبل، ومن دوك ما نزيدش نشري على واحد 2 mois ولا. وشي ثاني البيدون تاع غسيل كيما نقولوا الاواني. انا عندي الماشينه lave-vaisselle تاع الماعن، بصح ما يخلاش الامر كيما يقولوا من الغسيل تاع الماعن، كيما يكونوا الكبار اللي ما يدخلوش الماشينه ولا ما تتلمليش في lave-vaisselle، ندير بهذا. هاو لازم هذا هاني شريته. هذا ثاني مع عندي قرعه راني شريتها تاع بريل، زعما هادو يكفوني زعما دوكا من رمضان كيما نقولوا شهر مارس، شهر مارس وشهر افريل ما نزيد نشري حتى حاجة تاع سواء في ال machine à laver ولا في ال machine الحوايج تاع الماعن، يعني مواد التنظيف مانيش حنزيد نشري. كيما نقولوا واش سموه صانيبو، راني شاريه بيدونه تاني تاع 5 لترات وريحته شابه ومليحه. صابون حجره، صابون الطرف كيما نقولوا حنا، عندي 2 morceaux، وزدت شريت هذا. صابون مارسيليا، وعندي سيدو ثاني صابون سيدو. المهم حوايج تاع التنظيف مانيش حنزيد، كان نزيد lavette، خاصني lavette و l'éponge، كاش ما نحتاجهم في الماعن، éponge و lavette، نشاشف عندي ثاني. المهم هذا وش زدت في كرتونة رمضان، وان شاء الله على ربي ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالربح ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي لحقنا ليه لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله هاد العواشر يا ربي يكونوا افعالنا ان شاء الله يكونوا خير، وان شاء الله ربي يفتحها في وجوهنا، وان شاء الله هذا رمضان راهو للعبادات، ربي ان شاء الله نتقربوا منه بكل الامكانيات وبكل الوسائل، وربي عطينا شحال من طريقه نتقربوا بها لربي. كاين تقرب في الاقربون، تصدقي الاقربون، ولا في عائلتك انت تحسن معاملتهم في عائلتك، اولادك، مرتك، الزوج نتاعك، امك، اختك، هادو كامل تحسن معاملتهم، هذه تعتبر عباده، تقرب الى الله. ايضا كيما نقولوا بالصدقات تقرب لربي، تصدق باي عندك، قال لك كيما يقولوا الابتسامة في وجه اخيك صدقه، ماشي شرط تصدق بدراهم ولا تصدق، الكلمة الطيبة ثاني صدقه. كيما نقولوا اي طرق كاين ربي باش تقرب منه، مش شرط تمد دراهم ولا تشري سلعه. ولا في رمضان هذا ربي ان شاء الله ربي يفتحوا علينا، يفتحنا ابواب الرزق، وان شاء الله يجعلنا من عباده المرضيين وعباده الصالحين ان شاء الله. وان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالربح لا فاقدين ولا مفقودين. ونتمنى لكم ان شاء الله رمضان كريم وعواشر زينة ان شاء الله، وربي ينوب على كل مؤمن. وماذا بينا احنا نكونوا كل يعني مهنيين، ونكونوا كامل يدخل علينا هذا الشهر المبارك بالهناء وبالصحة، وتكون صحتنا كلها صحتنا مليحة. وان شاء الله يا ربي تكونوا يا حبابي ديتوا نظرة خفيفة على وش زدت. ان شاء الله المرة الجاية راح ندير لكم جولة في المجمد تاعي، واش راني مداسه في المجمد، واش راني مخبيه في المجمد. يا اخي انا المجمد العام اللي فات ما كانش عندي، شريته غير العام اللي فات بعد ما خرج رمضان. السنة ان شاء الله عمرته بالخير والبركه، وكل ما كان تجي فاكهة ولا تجي خضر الموسم نتاعها نلم ون congeler ونحط باش نلقاهم. ان شاء الله على ربي ندير لكم المرة الجاية جولة في المجمد تاعي وتشوفوا واش راني داسه. ان شاء الله يكون يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسونيش بال like وتعليق تحفيزي، وان شاء الله اللي ما اشتركتش وكتفرج في هذا الفيديو تضغط على زر الاشتراك. وان شاء الله المشتركات القدم اللي عندي نقول لهم مرحبا بكم، ديما تبقوا تاج فوق راسي، وجدد نقول لهم ان شاء الله مرحبا بكم ونحبكم كامل، ونتلاقوا ان شاء الله في ساعة الخير في الفيديو الاخر. مع السلامة.